أهلا بيكم في يوم رمضاني جديد. النهاردة إن شاء الله الفطار بتاعنا هيكون طواجن المسقعة وبطاطس مسلوقة ومحمرة وجرجير، وهنعمل عصير مانجا علشان الفطار، ويا رب وهنحمر سمبوسة كمان، ويا رب الطاجن المسقعة ده يعجبكم. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. أنا جبت البطاطس وهنقطعها مكعبات كده زي ما حضراتكم شايفين، وطبعا أنا بسلق بطاطس تاني على النار، دي نية، التانية بسلقها اللي هتتحمر جنب الطواجن، متقطع طبعا إرباع. هنقطع الأول البطاطس كده مكعبات صغيرة، وبعدين نجيب البتنجان بتاعنا هنقشره الأول. طبعا في ناس بتحب تعمل المسقعة بالبتنجان بيبقى بيشرب، يعني كل واحد على حسب ما بيرتاح. الطريقة دي الطواجن دي هتبقى طواجن مسقعة باللحمة المفرومة. أنا عندي اللحمة المفرومة متعصجة وكنت مفرزاها ومجهزاها. هنقطع برضو البتنجان بتاعنا مكعبات قد البطاطس بالظبط. بالشكل ده كده. طبعا مجهزين عصير الطماطم، اتعصرت خلاص وجاهزة، والثوم كمان قطعناه. خلاص البتنجان اتقطع، نحط عليه بقى شوية ملح وننقعه في شوية مية، والبطاطس كمان نحط عليها شوية ملح صغيرين لغاية ما نبتدي نحمرها. نشوف بقى البطاطس بتاعتنا التانية استوت ولا لأ. استوت، نطلعها بقى عشان دي هنبتدي نحمرها الأول قبل ما نبتدي في المسقعة بتاعتنا. اهي بالشكل ده. هنبتدي نعمل بقى الدمعة بتاعة المسقعة بتاعتنا. ادي حطيت الزيت وحطيت فيه الثوم عشان يتحمر، ومن الناحية التانية بنقلي البطاطس اللي هتتحط في المسقعة اللي هي المكعبات. حطينا بعد ما حمرنا الثوم، حطينا عليه الطماطم ومعلقتين معجون طماطم كمان، نحط عليه شوية فلفل اسود، شوية بهارات، ونقلب كده، ونحط اللحمة المفرومة بتاعتنا. طبعا هي هتفك اصلا على طول. ونشوف بقى البطاطس بتاعتنا المكعبات الاول نحمرها نص تحميرة، يعني تبقى لونها ايه، يعني اصفر فاتح كده شوية. نحط بقى مكعب مرقة لحمة. طبعا ما نحدقش الحاجة غير بعد مكعب اللحمة ما يدوب، سواء لحمة أو دجاج. لأن طبعا احنا عارفين المكعبات مرقة الدجاج أو اللحمة بتبقى طبعا فيها توابل وملح، فاحنا بناء عليها بعد ما بتدوب بنبتدي نحط. شوف احنا حاطين شوية ملح صغيرين جدا لأن هي خلاص بتبقى حدقت خلاص يعني. هنطلع بقى البطاطس بتاعتنا المكعبات زي ما انتم شايفين كده، لونها أصفر فاتح، يعني ما تحمرتش تحمير جامد أوي عشان تاخد بقية السوا بتاعها مع الصوص بتاعنا. نبتدي بقى نحمر البتنجان، عصرناه طبعا من المية، وهنبتدي هنحمر النص الكمية الأول والنص التاني بعدين. اللي بيتحمر بيتحط على طول على المكونات بتاعتنا على طول. طبعا احنا لسه بعد ما نخلص احنا بنعملها طبعا دلوقتي المسقعة كلها بنعملها
في الطاسة الكبيرة دي. بعد ما بتستوي كل حاجة هناخد دلوقتي ونحط في الطواجن بعد ما تخلص كله، وبعدين الطواجن تخش الفرن. طبعا ان الطاجن بيدي طعم وريحة مختلفة جدا للأكل. خلاص ادي اول دور بتاع البتنجان طلع، هنحط ايه الدور التاني يتحمر، وبعد كده نضيف بقى ايه نحمر الفلفل، سواء بتحبوا الفلفل الحامي او الفلفل الرومي. انا بحمر فلفل حامي وفلفل رومي، اللي عايز فلفل حامي بحط له فلفل حامي، واللي مش عايز بلاش. الفلفل اهو بس ايه بعد ما اتغسل وكله بنشرخه شويه بالسكينه عشان طبعا ما يطيرش في وشنا ويفرقع في الزيت. طبعا. خلاص الفلفل انا قليته، فطبعا هبتدي اشيل القشره بتاعته اللي فوق الوش بتاعته دي كده، عشان يبقى هو من غير القشره دي، سواء الفلفل الحامي الرفيع او الفلفل الرومي اهو بالشكل ده، مبقاش عليه القشر بتاعه خالص. شوفوا حضراتكم كمية القشرة قد ايه، طبعا شلناها كلها. هنبتدي بقى ايه، خلاص كده احنا الاكل بتاعنا خلص، هنبتدي نحطه في قلب الطواجن. انا عاملة 4 طواجن على قد العدد بتاعنا. بالشكل ده كده. هنبتدي بقى نحط الفلفل اللي عايز، اللي عايز فلفل حامي حطي له حامي، اللي عايز رومي حطي له رومي، عايز رومي وحامي، وهكذا. خلي بقى شوية صلصة في الاخر كده تحطيهم فوق الفلفل بتاعنا. طبعا شغال الفرن وتحطيه في الفرن شوية من تحت وشوية تحت الشواية. كده الفطار بتاعنا خلص. عملنا عصير المانجا جاهز، وحمرنا السمبوسة. طبعا الجرجير طبعا مهم جدا. كل سنة وانتم طيبين، وأتمنى لكم صوما مقبولا وإفطارا شهيا. وما تنسوش تشتركوا وتعملوا لايك عشان يوصل لكم كل جديد. أشوفكم على خير، مع السلامة.